احتفظ بالبيت الشعري كما لو كنت محتفظا بهدية ثمينة، وأسجله على لوحاتي، لأني أعتقد بأن الرسم والموسيقى والشعر يتآلفان معا فيكونان سيمفونية الحياة. ترى كيف يغني الصمت وينسج من نبض القلب كمانات، لأن الحب يولد من أجنحة الصمت، لأن الحب يولد من أجنحة الضوء واللون والشعر والأمنيات، أم لأن الحب يغاير ما بين الخطوين حين يأتي إلينا وبين يدينا ينام كطفل سماوي وديع. اللون ينبض كما ينبض القلب، والريشة تجري كما يجري القلب. أنا لم أرسم عانة وراوة كمشهد طبيعي، وإنما صورت روح المكان. يا شوقا يتناءى، يا حلما معشوقا، يا وجها يتضوع طيبا، يتألق في مرآة القلب، يمتد متاهات في ليل الآهات، أفبين الحب وأنهار الشوق مسافات، أفبين الموت وخفق القلب مسافات.